السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله في نعمه. la recette تاع اليوم قطايف بريستيج بزاف بنان وهايلين ويجيو مقرمشين، وهما c'est vrai بالمكسرات وبالشوكولا، بصح ما يديوش بزاف مكسرات. تشوفوا هكا la recette تقولوا يكلفوا، هما ما يكلفوش parce que يديو حاجة قليله خلاص تاع المكسرات. الحاجة المليحه اللي فيهم انه تقدروا ديروا هكا وحده كبيرة كما تقدروا ديروا individuel، كل واحد يدي وحده نتاعو. وكما قلت لكم الحاجة المليحه اللي فيهم انهم يجيو بزاف بنان وسهلين كي يتخدموا، malgré فيهم des étapes بزاف بصح خفاف même في ال four ما يطولوش، طريقتهم بزاف هايلة. اول حاجة شوفوا les moules هذو، انا normalement ما ديروش في هذو، ديروا في الاخرين اللي يجيو مقفولين. هذو فيهم هذيك ال plaque اللي يجي لداخل، من بعد كي نديروا العسل والاخر تسيح. تما ديما كي تحبوا تعسلوهم لازم لكم حاجة هكا صحن ولا sinon ديروا فيهم. انا ما كانوش متوفر عندي درت بهذو. واش نديرو؟ نديرو récipient نديرو فيها القطايف، sinon تفتتوها بيديكم ولا ترحيوها في hachoir كيما تحبوا. ونديرو مارغرين ذوبتها وزدت معاها شوية زيت. الزيت على واه؟ الزيت هي اللي تخليهم يجيو مقرمشين. نحطو بشوية، وعلاه راني هنا نقلب parce que الزيت la margarine هذيك والزيت يهبطوا للوط خلاص في هذيك ال récipient، ويقعدوا القطايف نتاعنا شغل ماهمش ميدمين. كون نقعد à chaque fois نزيد الليدام هذاك ويهبط لي تحت، عليها راني قاعدة كل مرة نخدم بيدي ونجيب من التحت ونعاود نطلع باش كامل يتقاسوا بليدام، ونزيد بشوية حتى ندير la quantité اللي راني نحتاجها. هذه اول خطوة ديروها، وفي نفس الوقت اخدموهم مليح باليد وحلوهم هكا مع بعضهم كيما راني ندير. اخدموا في حاجة واسعة parce que انا هذه شوية قلقتني، كل مرة قاعد يخرج لي منها هكا ويطيح في la paillasse. معليش la paillasse راهي نظيفة، c'est pour ça راني نهز منها ونرد. شوفوا نحطهم de côté ونجي نيدم هذوك les moules تاعي. كيما قلت لكم من الاحسن تخدموا بهذوك les moules اللي يجيو مقفولين ما يجيو خشان، ولا هذوك ثاني اللي فيهم ال trou. même هذوك تاع ال trou ساهلين من بعد تعمروا هذاك ال trou بالشوكولا ولا باش تحبوا. هادو انا ما قلقونيش في الخدمة، بصح سيحوا لي شوية ليدام، و surtout من بعد كي نعسل فيهم. كيما قلت لكم بعد ما دهنتهم ب la margarine، هنايا نجي نحط شوية من القطايف ونخدمهم بيدي، نحاول نطلع الجناب ونهبط في النص باش من بعد نعمر بالمكسرات. وشو ندير؟ طبقه مليحة باش المكسرات تاعي ما يخرجوليش. وشوفوا عمروا وهبطوا بيديكم، خاطر شتو من بعد كي يطيبوا يوليو يهبطوا، تسمى بقيس ما كثرتو دركا من بعد يهبطوا. لو كان ديروا دركا شغل عادي ما تعمروهمش من بعد يهبطوا يجيو بزاف قلال. شوفوا هنايا انا عندي quantité تاع المكسرات، شوية رحيتو ماشي رحيتو كسرتو هكا برك بيدي، وشوية خليته باش من بعد نغارني به الفوق. هنا حطيت quantité، تقدروا ثاني ديروا شوكولا. انا شوفوا انا هادو الصغار درتهم غير بالمكسرات ومن الفوق درت شوكولا، وهذيك الكبيرة اللي كنتو تشوفوها فيها مع الاول كي كنت نقسم فيها، هذيك درتها حشيتها بالشوكولا. و ça dépend، كاين اللي قال لي لا لا تاع الشوكولا احسن، وكاين اللي قال لك تاع المكسرات احسن. تبقى goût كل واحد واش يحب ياكل عليها. من الاحسن نديروا هكا وهكا وكل واحد ياكل واش يحب. كيما قلت لكم ديروهم bombés وضموا مليح بيديكم، خاطر كي يطيبوا راهم راح ينقص الحجم تاعهم. نعمرهم كامل بنفس الطريقة، ونزيد ندير طرف من هذيك la margarine والزيت اللي بقات لي على الوجه باش يتحمروا مليح ويجيو مقرمشين. وما شفتوا الحاجة المليحه اللي فيهم انه كي تعضي كاينه هذيك القرمشه هذيك، وفي نفس الوقت لداخل جايين طريين وبنان بنان بنان بزاف. شوكولا خير ونوع يكون مليح، pâte à tartiner تكون بنينه، le goût اللي تحبوه نتوما على مقدوركم. المهم حاجة بنينه وحاجه تعجبكم نتوما، خاطر كيما ديما نقول لكم الماكلة راهي تقعد اذواق. كيما هنايا كاين الناس اللي في دارنا اللي عجبتهم تاع الشوكولا، كيما كاين اللي عجبتهم اللي محشيه غير بالمكسرات. حطيتهم يطيبوا، وهنايا رحت ندير الشربات. شوفوا هنا واش درت كاس سكر بزوج كيسان، الكاس الاول معمر والثاني ماهوش معمر تاع الماء، ودرت tranche تاع القارص. وشوفوا هنايا كي هزت الغليه خليتها 20 حتى ل 25 دقيقة وطفيت. على واه؟ parce que نحب شربات تجي خاثره، ما نحبش هذيك اللي تجي هي خفيفة من بعد يجيوني شغل ميهين، حبيتها تجي ثقيلة. وبالفعل شوفوا قداه بقى لي منها، جات ثقيلة خلاص. هنا نسقيهم نعمرهم مليح، كل وحده فيهم دات هكاك قيس زوج مغارف. وكما قلت لكم هاي الكبيرة انا بقاو لي القطايف وبقاو لي المكسرات، بصح بدلت درت قطايف. الطبقة الاولى. والطبقة الثانية عمرت بشوكولا، بصح ما درتش الجناب، درت شغل في النص برك وخليت بلاصة الجناب باش ما تخرجش الشوكولا هذيك وتتحرق، وزدت درت عليها الفوق القطايف. كما راكم تشوفوا نعسلهم مليح. ومن بعد ثاني لازم نحيوهم من هذا les moules لخاطر العسل، تشوفوا القطايف اللي داموا العسل راهو يهبط لتحت ويقعد من الفوق، يقعدوا هما شايحين. تسمى هنا بعد كي تعسلوا واش ديروا؟ زيدوا عاودوا قلبوهم باش هذاك العسل اللي كان لتحت يعاود يهبط ويتعسلوا مليح. وقلت لكم ما تخافوش منهم خاطر ماهوش هذاك هو الوجه، الوجه اللي يكون تحت اللي هذا هو. من بعد رانا نقلبوهم، تسمى مهما واش صرا من الفوق ما تخافوش منهم. وفي الطياب ثاني حاولوا تزيدوا تحمروهم شوي باش يجيو مقرمشين، ولو انه كاين بزاف ناس يشتيوهم يجيو dorés هكا، بصح انا من الاحسن يعني كي ذقتهم كي يتحمروا شوية يجيو بزاف بنان ويجيو مقرمشين. وهنايا الفوق انا درت شوكولا، ديروا اي نوع تاع شوكولا اللي نتوما تحبوها، بزاف كاين انواع، تقدروا ما تستعملوا شوكولا البيضاء، المهم اي goût نتوما يعجبكم. وهنايا انا قلت الفوق ثاني ندير مكسرات، وانتوما كيما تحبوا، تحبوا ديروا noix de coco، تحبوا ديروا شوكولا وحدها، تحبوا ديروا المكسرات، تبقى ليكم نتوما، التزيين يبقى اختياري. مع انه المكسرات انا شريت quantité ب50,000، شوية اللي درتو قلت لكم كسرتو هكا برك بيدي ودرتو لداخل كحشوه، وشوية اللي خليتو الفوق ديكوريت به الفوق، تسمى وبقالي بقات quantité، تسمى تقدروا ب30,000 دير لكم هاد la recette، يعني ما تحتاجش مكسرات بزاف. وكما قلت لكم الفوق كل واحد يدير واش يحب، يبقى التزيين اختياري كما ديما نقول لكم. انا مجرد نعطيكم فكرة، انا شغل هكا نتخيل حاجة هكا في بالي ونحب نطبقها، وتقدروا تبدلوا بالطريقة اللي تحبوا. المهم هما الرسم الكل في طريقتهم كيفاه يطيبوا وكيفاه يتعسلوا، تبقى من بعد كل واحد يدير واش يحب. وهذه هي النتيجة النهائية. كما قلت لكم راهم جاو بزاف بنان، مقرمشين طريين من الداخل. هذو تاع المكسرات هايلين، والاخرى اللي محشيه بالشوكولا وجات ما تقهمش. وكما قلت لكم يبقى كل واحد و le goût تاعو، كاين اللي يعجبو غير بالمكسرات وكاين اللي يحبها بالشوكولا. وهذه هي، وصلنا نهاية la vidéo. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم. ما تنسونيش ب les j'aime و les commentaires، واستنوني في فيديوهات جديدة و des recettes جدد. وما تنساوش تابونيو انستغرامي، هاوليكم راح نخليه لكم هنايا. وتهلاو لي في رواحكم ومع السلامة. وحقا نسيت نقول لكم، بزاف ناس بعد ما شافوا هذه الوصفة في الفيسبوك بروبوزاو عليا اني نخدمهم sur commande. اعطوني رايكم نتوما واش تبان نخدمهم ولا لا لا. والناس اللي اول مرة تشوف قناتي ابونيو، اكتيفيو la cloche باش يلحقكم ديما جديد، و j'aime على la vidéo، commentaire. وثاني ما تنساوش تخليو لي كومونتيرات بزاف باهيين كيما نتوما، واعطيوني رايكم واش تحبوا اكثر في قناتي. تحبوا وصفات هكا حلوين ولا مالحين، ولا تحبوا les routines تاع ال ménage و la journée كيفاه نفوتها. Essentiel خليو لي في les commentaires واش تحبوا. وهذا ما كان، تهلاو لي في رواحكم، مع السلامة.